هناك الكثير من التحديات والمتغيرات التي تواجه المنظمات في جميع القطاعات، لذلك أصبح من الضروري بناء إطار عملي يسهم في ضمان الاستدامة والمرونة من أجل الاستجابة لهذه المتغيرات. ولهذا قام مركز التميز المؤسسي بإطلاق برنامجين بالشراكة مع مؤسسة محمد وعبد الله بن إبراهيم السبيعي الخيرية، وهي نشر ثقافة التميز المؤسسي في العمل الخيري، تأهيل 3 جهات خيرية في التميز المؤسسي. ويهدف البرنامج الأول إلى نشر ثقافة التميز المؤسسي في تعزيز ورفع مستوى الوعي لدى القيادات والعاملين عن طريق عدة برامج، منها يوم التميز، ورشة عمل، ملتقى الشرقية، ملتقى القصيم، مجتمعات التعليم المهنية. وشارك في المركز ملتقى أفضل الممارسات في العمل الخيري كشريك علمي، وهناك أكثر من 300 مستفيد ومستفيدة في مجال نشر الثقافة. البرنامج الثاني تأهيل الجمعيات الخيرية في التميز، ويهدف إلى تأهيل 3 جمعيات لحصولها على شهادات معتمدة من المؤسسة الأوروبية للجودة EFQM، وهي جمعية تحفيظ القرآن الكريم بالرياض مكنون، جمعية التنمية الأسرية بالأحساء، جمعية زمزم للخدمات الصحية التطوعية. وقد شمل التأهيل على 350 يوم عمل، 410 ساعة استشارية، 36 فريق تميز، 500 ساعة عمل، 180 مستفيد من فعاليات نشر ثقافة التميز، و160 مستفيد من الدورات التدريبية. ومن أهداف التطوير والتأهيل نشر ثقافة التميز للأفراد والمنظمات، التقييم الأولي للجهات حسب نموذج EFQM، تأهيل فريق التميز داخل الجهات لتنفيذ المشروع، تنفيذ مشاريع تحسينية، إعداد خارطة عمل لاستدامة التميز المؤسسي بعد انتهاء مرحلة التأهيل. وفي النهاية قد حقق البرنامج نجاحا باهرا، وقد أوجدنا سفراء للتميز داخل الجهات المستفيدة لضمان استدامة الأداء المتميز. لكل رحلة نهاية، ومع التميز لا يوجد نهاية.